Ring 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 ding a ding ding a ding ring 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 a ding. يا اخوانا عايزين نوصل لاتفاق. أنا عايز فتوى من دار الإفتاء. لازم نعمل عملية اختفاء. أنت سمعنا يا محترم؟ أكيد محمود عنده فداء. يا عجباني رجل الهيفاء. هو الأخ سامعني ولا مش سامعني ها؟ أنا عايز فتوى من دار الإفتاء. يا اخوانا عايزين نوصل لاتفاق. أنفاق فداء هيفاء. ايوه، اتفاق بين دار الافتاء ومصلحة الانفاق في اختفاء هيفاء بعد العشاء يا جدع. والله والله العظيم يا جدع. ايه ده انجليزي ده مرسي. هذا المسرح غير محايد اطلاقا. متشكر ليكم. ركزوا معايا. ساحة المعركة لم تعد على الأرض، وليست لها خرائط ولا حدود. ساحة المعركة هي العقل. الصراع صار على العقول والقلوب والضمائر. لم تعد تكفيه الأرض والمدن والشوارع. يريد الآن احتلال وعينا وذاكرتنا وإرادتنا. العقل العربي آخر قلعة، آخر أرض حرة، آخر لحظة صمود. لقد احتلوا الأرض، فلا تدعوهم يحتلون العقل. يحتلون العقل. إن منظومة الخطاب الديالكتيكي وديالكتيك هي من جدل في اللغة العربية يعني وفي الذهنية المثالية العربية المعتمدة على تراتب تكتيكي ينبع بنظام مترسخ في اللاوعي الجمعي متجه في الأساس يعني من اليمين إلى اليسار. هذا مع تأذمه وتقزم النظرة الشمال والحالة الشمال والإنسان الشمال. وانعكاس ذلك على وسيط تكنولوجي فيما بعد البعد الحداثي المترسخ أيضا في ذهنية فرويدية نظرية يسار يمين من اللاهوت الناسوتي والناسوت اللاهوتي أيضا للشرعية الفقهية الوسطية في العهد القديم الطاوي المستلهم بتراث البوذية التصوفية للدولة المحدثة. في كلام كثير متعمق في السطحية وممتلئ بالفراغ، وبالفعل هو متعمق في السطحية وممتلئ بالفراغ يعني. صفيحة سوابق عزمي بشارة. القضية 401 خيانة عظمى المعروفة إعلاميا بقضية اليويو، حيث عمل في إسرائيل ضد العرب وعمل في قطر ضد القضية الفلسطينية وعمل في غزة ضد الضفة وعمل مع أم عزمي ضد بشار. القضية 402 أمن إقليم المعروفة إعلاميا بقضية البهلوان،
حيث قام بالتحريض ضد كافة أعضاء جامعة الدول العربية وكافة أعضاء مجلس التعاون الخليجي وكافة الأعضاء الجنسية القطرية بمونديال قطر 22. القضية 403 نصب واحتيال، ممارسة التنويم المغناطيسي على الجماهير عبر حوارات فلسفية خداعة للعقل العربي ومحاولة إسقاط الضمير العربي في بحر العسل الصهيوني التركي القطري. القضايا من 404 إلى 408 متنوعة. القضايا المعروفة إعلامياً بقضايا عزم إمارة وأخواتها، حيث قام بهندسة تخطيط الانقلابات المستقبلية لقطر وما حولها من دول، كما قام بالتبصير التحريضي على مستقبل الأنظمة العربية فيما عرف بقضية عزم بصارة، وتخليق البهارات الإغرائية لتسهيل الرشاوي فيما عرف بقضية عزم بهارة، وأيضاً العبث بسياسات المنطقة فيما عرف بقضية عزم خيارة. مزيد من السيسات والساسة يفضلن برسيم ألتراماتيك لغسل المخ. لماذا برسيم ألتراماتيك؟ انظروا. المخ الذي على اليسار تم غسله بمسحوق عادي، والنتيجة ما زال مشوها بالوطنية العفنة وملطخا ببقع التفكير العنيدة النتنة. والمخ الذي على اليمين تم غسله بمسحوق برسيم ألتراماتيك، والنتيجة مخ أبيض لا يفكر، ناعم لا يفترض، مطيع لا يعترض، مكفر لوطنه والوطن اللي جنبه واللي جنب اللي جنبه. غسلنا مخاخنا كتير وقليل ومن غير تفكير احنا بنستعمل برسيم ألتراماتيك لغسل المخ. برسيم ألتراماتيك مسحوق غسل المخ الأول للعالم الأخير من عزم كلين وإخوان. احنا لن نقبل أن يكون هناك أي عمل عدواني ضد أي دولة جارة وخاصة إيران من قطر. درس القواعد. والقواعد هذه اللي بندرسها قواعد أمريكية مثل العديد والسيلية ولا تركية مثل القواعد الجديدة؟ لا يا ولدي بارك الله فيك، هذه القواعد اللي بندرسها قواعد عربية مو قواعد قطرية. شنو الفرق؟ واحد عربي والثاني ضد العربي. يجي كل واحد يجتهد في حكم فرعي ان التاني ما عملوش يقولوا انت كافر، لان الناس عايزه تنهب من الدين الجامع سلطه زمنيه لنفسها. العقل والنقل، الاجتهاد والنص. وهاتك يا هاري ورغي وفتي وطق حنك. وقال ايه؟ استخدم مخك والعقل والمنطق والقياس. وفكر وتفكير وعلم وتعليم. وهاتك يا ضرب على الراس، حاجة توجع الدماغ وتجيب صداع نصف يا أخي. تعبين مخكوا ليه؟ ها؟ المسألة أبسط من كل العقد دي يا إخوانا. السؤال بسيط وعلى مستوى الطالب المتخلف. ليه تفكر لما ممكن تكفر؟ سهلة خالص. ليه تفكر لما ممكن تكفر يا أخي؟
نحن عدو لبعض، وعدو العربي صديق للعربي الآخر. قضية بالكامل تقتل تشنق في المشانق، ونحن نتفرج في ماذا؟ وممكن الدور جاي عليكم كلكم. كثيرون يسألوني يا سيادة العقيد، ما رأيك في الثورة يا ملك ملوك إفريقيا؟ ما رأيك في الثورة؟ رأيي في الثورة هي أنثى الثور ولها منافع كثير. اي نعم، نشرب لبن الثورة أو نعمل جبنة الثورة. اي نعم، ممكن ناخذ خرز الثورة، اسمها ذا وقود، نعمل جزم من جلد الثورة، مفيدة كثير الثورة. لكن نحن العرب أسانا استخدام الثورات وأدخلناها في السياسة ونزلنا بها للميادين. كل هذا أضعف إنتاجية الثورات عندنا. إيش سوينا الثورة؟ الإنسان لا يستخدم إلا 10% فقط من العقل البشري. أنا معترض. أنت قاعد يا فندي عمال تقرا في الجورنال وتهز دماغك. أنت بتهز دماغك ليه يا ابني؟ اللي قال الكلام ده أكيد مش عايش معانا. إيه والله يا جدع، ده من كتر الزحمة اللي في دماغي دي ما بقتش بجمع والله، ولا بساوي ولا أي حاجة خالص يعني. اسكت خالص، ولا تجمع ولا تساوي ولا تتكلم، اسكت خالص. اسمعني أنا بقى، التصديق على ميزانية البيت، والدين الخارجي عند حماتي، وميزان المدفوعات عند البقال، والدين الداخلي بقى عند أبو صلاح وحمادة، واحتلال البواب للمنور. لا وشوف حكمة ربنا يا مؤمن، شوف حكمة ربنا، معركة الباقة وفك اشتباك العيال وامهم، وغزو الأفكار الهدامة من بيت الجيران، والحرب المشتعلة مع الدروس الخصوصية، والحرب الباردة مع السرير، واستراتيجية الدفاع عن رجولتي، ومفاوضات ضغط استهلاك الطاقة يا جدع والله، ومؤامرات عروض التقسيط. والله حاجة غريبة يا جدع والله العظيم. غريبة؟ ده غير اختيار راحة البال وتصفية الميول الرومانسية وضياع السيطرة على الريموت. وهنا دي معضلة كبيرة جدا، ازاي تعرف تسيطر على الريموت؟ ايه والله، ده احنا عبكرة يا راجل اللي مخنا فاضي يا جدع. مخنا فاضي؟ يا ابني انت مخك اصلا مش موجود علشان يبقى فاضي ولا مليان. اسكت يا منصور، اسكت. اقرا الجورنال، اقرا. اغس تغلف غاخنا لاخ سان جيرانا تجرحنا يا فرحانين يا مزقططين يا مفرفشين قوي قوي احنا. يا مزقططين يا مبسوطين يا مظبطين العالم قوي يا خنا. ارخي الستارة يا غزالة احسن جيراننا تجرحنا. ارخي يا اخويا، يا نواوين يا مزهولين يا مفرفشين ابي يا احنا. امان ربي امان. ايوه بقى فرفش. ايوه والله ده كله ورا الستارة والله يا جدع. ديتنا هنا دي كانت تحفة. قولي ارخي الستارة دي وقتنا بس اللي ارتاح. ايوه ارتحت قوي. لحد فوق لحد تحت. يا غفني جيت ولا غوّ. لا سلامتك، الف سلام. ولا حد يقدر في المخنة يا
متفككين يا مسيسين يا احنا مفرفشين أوي أوي يا احنا هنا يا مستوطنين يا ضيعين يا فشخين الكوكب يعنا أهو ده الاستراتيجي الغنائي.